السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. نبداو عدد مساء اليوم من جورنال فير بخبر عنوانه الرجاء الرياضي يحدد موعد سفريه لمواجهة المونستيري بتونس. وحدت إدارة فريق الرجاء الرياضي موعد السفر لتونس تحسبا لمباراة الإياب أمام مضيف الاتحاد المونستيري التونسي برسم الدور 32 مكرر من مسابقة كأس الكاف. وغتغادر بعثة فريق الرجاء الرياضي أرض الوطن صوب تونس يوم 19 فبراير الحالي من أجل خوض مواجهة إياب الدور الفاصل المؤهل لدور المجموعات من كأس الكونفدرالية الإفريقية. وغيلعب الفريق الاخضر مباراه الذهاب ضد الاتحاد المونستيري يوم 14 فبراير الحالي الارضيه المركب رياضي محمد خامس بالدار البيضاء في تمام الساعه 5 مساء. الرجاء يراسل الاتحاد العربي لحضور جماهيره في النهائي. وفي تفاصيل الخبر طلبوا مسؤولي فريق الرجاء الرياضي من الاتحاد العربي لكرة القدم السماح لهم بحضور جماهير الفريق الأخضر في المباراة النهائية للبطولة العربية ضد اتحاد جدة السعودي والمقرر إجراءها بملعب مركب الأمير مولاي عبد الله بالرباط. ووضح مصدر رجاوي مسؤول أن الفريق الأخضر راسل الاتحاد العربي لطلب حضور جماهير الرجاء ولو بأعداد محدودة لنهائي اتحاد جدة السعودي. وكيسعى فريق الرجاء للاستفاده من تشجيعات ودعم جماهيره في المباراه النهائيه من اجل التتويج باللقب العربي وضمان مبلغ كيزيد على 6 ملايير سنتيم. وغيكون من الصعب على الاتحاد العربي اتخاذ قرار في هذا الموضوع على اعتبار ان قرار منع الجماهير من حضور الملاعب اتخذته الحكومه المغربيه. وكيلزم الاتحاد العربي من اجل الموافقه على طلب الرجاء ضروره الاتصال بالجامعه لطلب رايها في الموضوع والحصول على اذن من السلطات المغربيه للسماح للجماهير الرجاويه بحضور النهائي العربي. هذا سبب عدم دفاع انيس محفوظ عن الرجاء ضد راديو مارس. وشهد اللقاء التواصلي اللي عقدوه عدد من منخرطي الرجاء الرياضي مع المكتب الموسيقي للفريق الاخضر بمركب الوزيس مواجهه مباشره بين المنخرطين وانيس محفوظ الكاتب العام للفريق. وجهوا منخرطي الرجاء الرياضي اسئله مباشره للكاتب العام حول سبب رفضه لمتابعه اذاعه راديو مارس بحيث كان الفريق الاخضر قرر رفع دعوى قضائيه ضدها الى جانب عدم الالتزام بالاتفاق اللي وقعوا جواز زياد الرئيس المستقيل مع مؤسسه بنكيه من اجل التنازل عن 300 مليون سنتيم واداء باقي الديون العالقه عبر 4 دفعات الى جانب ملفات اخرى. وقالت مصادر خاصه ان انيس محفوظ اكد لمنخرطي الفريق انه ما كيحقش ليه الترافع باسم الرجاء امام المحاكم المغربيه على اعتبار ان الفريق الاخضر عنده محاميين كيترافعوا عليه الفائته منذ سنوات وسبق لهم الترافع في قضايا كثيره. كما اكد انيس محفوظ لمنخرطي النادي ان النظام الاساسي للفريق كيمنعهم من تمثيل الرجاء امام المحكمه اذ كيأكد القانون ان الممثل القانوني للفريق الاخضر امام المحاكم هو رئيس الفريق وفي حاله غيابه كينوب عليه نائبه الاول. خبر في نفس السياق بعنوان خلاف يؤخر توصل لاعبي الرجاء بعقوباتهم الماليه. وتسبب خلاف بين رشيد الاندلسي رئيس فريق الرجاء الرياضي وانيس محفوظ الكاتب العام للفريق الاخضر حول توقيع محضر العقوبات اللي اتخذها المكتب المسير في حق كل محسن متولي عبد الرحيم الشكير زكريا الوردي بالاضافه لمحمد البكالي المدرب المساعد في اخبارهم بقيمه العقوبات الماليه المفروضه عليهم. ورفض الكاتب العام للفريق الرجاء توقيع المحضر على اعتبار ان العقوبات اتخذها المكتب المسير في اجتماع رسمي وكينبغي انه يوقع رئيس الفريق فيما كيعتبر الاخير ان الكاتب العام هو رئيس اللجنه التاديبيه وهو المفروض انه يوقع محضر العقوبات. وكانوا اعضاء اللجنه التاديبيه وقعوا جميعا على محاضر الاستماع اللاعبين والمدرب المساعد وقدموا التقارير للمكتب المسير اللي عقد اجتماع بدوره قرر خلاله اتخاذ عقوبات ماليه في حق متولي الشكير الوردي والبكاري. وكيف سبق وشرنا قرر المكتب المسير الاكتفاء بتغريم اللاعبين وبكاري بمبالغ ماليه دون ايقافهم لحاجه الفريق لخدماتهم والاعتذار للاعبين على تصرفاتهم وتصريحاتهم. ندوزو معكم فقره ميركاتو ونشوف شنو قالوا المنابر الاعلاميه على الميركاتو الرجاوي. هشام إصلاح ثالث رجاوي يوقع له نهضة الزمامرة في الميركاتو الشتوي. وفي تفاصيل الخبر وصل فريق نهضة الزمامرة تعزيز صفوفه خلال فترة الانتقالات الشتوية الحالية بحيث تعاقد مع لاعب الرجاء الرياضي هشام إصلاح. وكيتعتبر هشام إصلاح الانتداب الثالث لنهضة الزمامرة من فريق الرجاء في الميركاتو الشتوي الحالي بعد ما ضم الفريق الثنائي الرجاوي محمد دويك ويوسف بكاري. والتحق دويك بنهضة الزمامرة على سبيل الإعارة لغاية ما تم الموسم الحالي بينما انضم البكاري بشكل رسمي بحيث استغل عدم تأهيله من طرف الرجاء لدى الجمعية الملكية للعبة. مدافع باريس بالاهلي المصري يطلب تعويض بانون بالرجاء. وحسب الصحفي محمد بن العودي طلب رامي ربيعه مدافع الاهلي المصري اللاعب كمعار لفريق الرجاء الرياضي لغايه نهايه الموسم الرياضي الحالي بعد ما اصبح خارج حسابات الطاقم التقني للفريق المصري.
وزاد محمد بن العودي ان فريق الرجاء الرياضي رفض التعاقد مع اللاعب المصري على سبيل الاعاره نهايه الموسم الحالي لرغبه الطاقم التقني في ضم اللاعب بشكل نهائي من اجل خلق التوازن والحفاظ على استقرار دفاع الفريق الاخضر اللي غيشهد بنهايه الموسم الرياضي الحالي رحيل ثلاثه اللاعبين، وكيتعلق الامر بكل من عبد الرحيم الشاكر، الياس الحداد وسريد ورفلي. وزاد الصحفي المذكور ان مسؤولي الرجاء اعتذروا للاعب المصري على مقترحه بانضمام القلعه الخضراء بعد ما كان كيرغب في تعويض بدر بانون اللي انتقل بصفه رسميه للفريق الاهلي المصري في الميركاتو الصيفي الاخير. وكيواصل الفريق الاخضر بحثه على مدافع لتعزيز صفوفه اذ كيسعى لحسم صفقه سفيان البوفتيني لاعب حسنيه اكادير بعد ما تم اغلاق سوق الانتقالات في الدوريات الخليجيه، بحيث كان كيرغب اللاعب في الانضمام للفريق الخليجي بعد العوده من الشان. رسميا فشل صفقه تعاقد الرجاء الرياضي مع مهاجم افريقي، وتراجع فريق الرجاء الرياضي في اخر لحظه على التعاقد مع المهاجم البوركينابي بيلي محمد لاعب فريق اف سي رحيمو البوركينابي بسبب توقيع الاخير للوثيقه توصل بها من فريق جزائري كان كيرغب في الاستفاده من خدماته. وجد اللاعب بيلي محمد نفسه في مأزق بعد ما تلقى عرض من فريق الرجاء الرياضي، اذ بعد الاتفاق على جميع التفاصيل واقتراب اللاعب من انضمام الفريق الاخضر اكتشف هذا الاخير انه وقع وثيقه مع فريق جزائري تقدر تسبب ليه في مشكل بالاتحاد الدولي في حال تعاقده مع الفريق الاخضر. ونصحوا مسؤولي فريق اف سي رحيمو اللاعب بيلي محمد بعد من الانتقال لاي فريق تفاديا لاي مشاكل قانونيه. وتالق المهاجم البوركينابي رفقه منتخب بلاده المحلي في بطوله الشان بالكاميرون ونال اعجاب الطاقم التقني لفريق الرجاء اللي وافق على انضمامه للقلعه الخضراء، غير ان مشكل الوثيقه اللي وقع اللاعب مع الفريق الجزائري حل دون اتمام الصفقه الرجويه. مصدر من العين الاماراتي: توصل الرجاء بمبلغ مالي من النادي للتعاقد مع رحيمي في الميركاتو القادم مجرد اشاعه. وفي تفاصيل الخبر نفى مصدر من داخل نادي العين الاماراتي الاخبار الرائجه حول توصل فريق الرجاء الرياضي بمبلغ مالي من اداره العين للتعاقد مع سفيان الرحيمي خلال الانتقالات الصيفيه القادمه. واكد المصدر المذكور في تصريح خاص بصحيفه البطوله ان هذه الخطوه لا اساس لها من الصحه، وقال هي غير منطقيه بتاتا في ظل انتهاء فتره الميركاتو الشتوي في الامارات فضلا عن امكانيه رحيل المدرب الحالي للفريق الاول في الصيف المقبل. لا يعقل ان الطاقم التقني رحيله محتمل بشده، والاداره غتقوم بدفع مبلغ مالي للتعاقد مع لاعب في الصيف المقبل. وزاد نادي العين الاماراتي كتربطوا علاقه جيده بالرجاء منذ سنوات، وهذه الخطوه مجرد اشاعه كنحترموا النادي المغربي، وكذلك ما يمكنش لنا التعاون مع الصفقات بدون علم جماهيرنا وبهذه الطريقه العشوائيه. يشار ان الصحفي اسامه بن عبد الله كان شار الخبر توقيع سفيان الرحيمي في كشوفات العين الاماراتي في افق الالتحاق بهم بالميركاتو الصيفي المقبل مقابل توصل الرجاء الرياضي بشكل رسمي بمبلغ مالي كتسبق المبلغ الصفقه. قبل ما ينفي الخبر مصدر من العين الاماراتي. كان هذا اخر خبر رجوي في عدد اليوم من جورنال فان، في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءة.